احنا بيكم في مكة جديدة مع أحمد جمال. طبعا النهاردة هصور حاجة جديدة طبعا مصورتهاش قبل كده ولا كنت ممكن أصورها، بس يعني جبت الحاجة الجديدة دي وقلتلكم في المقاطع التانية يعني ممكن تقولولي ايه الحيوان اللي أنا هجيبه. طبعا الحيوان اللي هو جميل جدا ومميز مع أنواع كتيرة وأشكال وألوان، وانا جبت نوعين من الحيوانات يعني هما جمال جدا، وهو طيور الباتيو وطيور الكوكتيل. عايز اي نصيحة منكم، مش عارف طيور الكوكتيل يتوالفوا كده مع بعض ويعرفوا مثلا تعملوا. اي خبير او اي حد يا جماعة يجي يقول في الكومنتات، او اي حد يا جماعة انا مش معلومة يجي يعني الكوكتيل او البت. بسمع امين محمد قناته موجودة على اليوتيوب، اكتبوا أمين محمد لعلاج البدي طبعا. في ده البدي بتاعي الأخضر، شايفينه ده سعره باين 25 جنيه. طير بدي جميل، كنت شايل أنثى بس مات يعني الله يرحمه. وهوريكوا دلوقتي كوكتيل معاه عنصر الذكر، بس هو الذكر بس شرسة. لا لا بقى سلام. ده كوكتيل انزل ده راح تعالى وده كوكتيل. طول الكوكتيل بتتميز بحاجات كتير، وأفرق النهاردة بالأنثى والذكر والكلام دوت، وهعرفكم كل حاجة عن طير الكوكتيل وطير البادية، عن الحاجات المعلومات اللي أنا عارفها عن زيادة. طير الكوكتيل يتميز بثلاث أنواع لازم تكون فيه. هو الريش الجميل، دي من النصايح اللي أنا عارفها وعايزكم مثلا إن انتوا تعرفوها عشان لما تيجوا تشتروا مثلا أو كلام من ده. وطير الكوكتيل جميل جدا، بيتميز بريشه ووشه الأصفر الناضع خده بيبقى الذكر بيبقى لونه رصاصي. تعالى واحدة وارجع لكم دلوقتي. ده الكوكتيل ده على يا ابني. هو ده طبعا ده رصاصي من هنا، وش اصفر هتلاقيه هيصفر معاكم يعني، حتى لو انتوا جبتوا رصاصي هيصفر معاكم. بيبقى جناحه تعالى هنا، جناحه زي ما انتوا شايفين. مفيش خوف على الطير لان الطير توالف جدا. الجناح بتاعه بصوا ده منظر الجناح، شايفينه؟ هو ده طيب كوكتيل الذكر. ده الذكر طبعا، الذكر بيجيلك منقره كده، انت بتربيه بقى هو متربي زي ما انت عايز. بس انا انصحك ان انت تجيبه متربي، عشان في ناس مثلا بيحبوا ان هم يكونوا متربيين. احلى الحاجات دي انا ربيته طبعا جدا وفهمت كل حاجه وعملته ازاي واقف على ايدي. طبعا انا جبته كان بيتحسس على راسه بس يدوبك كده، كنت بتحسس له على راسه بايدي بس خلاص. واول ما جه كانت عضته مولعه، كان بيعض الواحد
كان بيطلع عين جدا، بس لحم. بس دلوقتي هو دلوقتي متولف في الكلام ده. نيجي بقى عند الأنثى. الأنثى بتبقى كده خالص زي دي، بتبقى بيضة، شعرها أصفر بالمنظر ده. دي امرأة كوكتيل. الأنثى طبعا بيبقى جناحها من الناحية دي رصاصي، زي العجول رصاصي، وهو بيبقى عليه رصاصي، ويبقى العرف بتاعها أصفر. وكمان ايه ايه حاجة البنت طبعا من هنا. خش يا هو ده الكوكتيل بتاعي. ده الذكر، انا اللي واخده الكوكتيل بتاعي بتاع الخليج اكبر مني. زي ما انتوا شايفين ده الكوكتيل بيتعود عليك سنة بسنة. هتقولي طب اطلعه ازاي من القفص والكلام دوت، لانه الطائر دوت بيخاف كتير. تعرف تطلعه من القفص ازاي؟ تطلعه من القفص في اول مرة. شوف، طب طبعا بتطلع الفرخ، تجيب اي قماشة، اي مفرش عندك، بس ما يكونش حاجة بتطلع معاها الخيط او يستحسن عشان الضفر بتاعته ما تكون تأثر على الزرع. هتجيبها وتحطها على ظهره، وبعدين بس مش جامد احسن من يتعب. هتجيبها وتحطها على ظهره، وانا تحطها على ظهره تروح طلعت تجيبها كده وتروح حاططها كده، مثبت عليها كوكو. بصوا الكوكو اهو، حطيتها عليه كده ونطلع على طول. ما نستنيش بقى وكده وخايفين عشان الطائر يجي، انت كده اللي هتكسر من الجناح وانت اسكت. انزل يا كوكو، انزل كوكو ده كوكو. ده كوكو طبعا طيب جدا، بيفهمني جدا، بيتفهم الواحد. شايفين كوكو؟ كوكو شوفوا يا جماعة، طائر الكوكتيل اهو صح؟ لا تعالى مقلتلكش طفل. أول ما تيجي تحسس له على راسه لسه العالم ويتراب معاه مثلا اهو. لا سيب ما تجيش هنا كوكو يتقتل. بص هتجيبه كده تحسس له على راسه معاك بقى هيتولد، بس يكون أول حاجة أحسن حاجة ليه تجيبها له طائر الكوكتيل هو اللب، لأنه بيحب اللب جدا السوري وليس مملح. ميبقاش متملح عشان ما يتعبش الطائر طبعا، او يجيله حاجة مثلا كان حصل بطنه او الكلام ده. طبعا انا بقول لكم على الكلام دوت لانه اي حد هيجي يشتري الطائر دوت هيفهم اللي انا بقوله. طبعا انا حالة الانثى دوت، وهو زي كمان لانها تعض نفسها كتير، فلما بتيجي تعض نفسها كتير تتعب وبتخلع عرش. عشان كده انا حاطط لها الدواء ده يا جماعة بيبقى فوسفور، عشان بيبقى عندها خلاص زيت اسود. وده البدء طبعا البدء كلنا عارفينه، محدش مش عارف الطائر البدء وهو صغير يجيلك بالمنظر ده اخضر. لا ده لو انت في منه الوان كتير، في منه اللي هو اللبني، في منه لبني في ابيض، في منه ابيض خالص، وفي منه اصفر. هنتكلم بقى ازاي اظبط هي بتاعت البيض لطائر البيض. تيجي كده عند طائر البيض دي اهم حاجة في طائر البيض، يجي لك ده فصانة
دقيقتين عشان يتأكل، عشان يفكوه، عشان احنا عايزينه عشان يخف من الأكل اللي بياكله، وبعدين يطلع وبعدين ينزل، عارفينه كده يعني. بص بص بص. يعني كده قفص طبعا ليه فتحتين من الناحية دي وكده. طبعا اللي بيقولك حط الفتحة دي، انا هوريكم دلوقتي ايه الطريقة الصح. دي طبعا دي منزل يشربوا فيها الطرق، طبعا تخلع اللي هو المجسم بتاع الطيور كده، تحطه في الواجهة تروح ركبه. شايفين حطيته فين؟ مباشرة للمبيض اللي بيبدوا فيه اهي. ده الفتحة بتاعته اللي بيفضل فيها، اللي بيحط فيها البيضة اللي هما بيبدوا فيها. طبعا جيب دي خلاص حط كده حطها هنا، حطها كده نواجهها ايديك. لو انت عندك هتجيب لون بشاور دي، حطها على المجسم اللي حطيناه في الأول، عالي عالي. شوفوا ادي المجسم جوه اهو، ادي الشرب، ادي المجسم اهو يعني، ادي المجسم الاحمر اهو، ادي المجسم، ادي بتاعت الشرب. محدش يجيلي في الكومنتات يقول لي كذا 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 حصل، ده ما ينفعش، لان انا وريتكم دلوقتي الطريقه الصح. حطوا طبعا الاكل تحت، مش هينفع تحط بتاعت الاكل فوق، لانه هيدخل واحنا مش عايزينه يدخل، ولما الطائر بيدخل ما يخليش. اسكت بقى يا ولد. بصور لكم فيديو تاني وانا بلعب مع كوكو. تعال كوكو طبعا حبيبي، يلا تعال. شوف كوكو ده احسن طبعا. بدأ الركب عليه، هو شاطر كوكو معرفش معنى. لو عجبكم المقطع اضغطوا اللايك واشترك في القناة، وهنزل لكم مقطع جديد لما نوصل ل 100 لايك. نفسي في 100 لايك يا جماعة، ادوني 100 وان شاء الله نوصلها، وهنزل لكم فيديو تاني عن الكلام دوت.